السلام عليكم احبتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم غادي نشارك معكم بعض طرق لفة حجاب شرعي بطريقة اللي هي سهلة وبسيطة وانيقه ومستوره في نفس الوقت. كذلك غنشارك معكم بزاف ديال الطرق لفة حجاب شرعي. فكنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ما تنساو لي اللايكات، جزاكم الله خيرا، اشتركوا في القناة وكذلك تفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد. وكذلك كنشكركم على حسن المتابعة والمشاهدة وكذلك تفاعلكم في الفيديوهات السابقة. فتنساو لي اللايكات جزاكم الله خيرا، وكذلك تخليو لي ارائكم في التعليقات، ولو تخليو لي نقطة او قلب فقط للتشجيع احبتي. فخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. اذا وصلتي حتى لهنا ما تنسي لي واحد ال like، وكذلك تخلي واحد ال commentaire زوين بحالكم، وشكرا لكم مرة اخرى. اذا الفيديو ديال اليوم هنا في غادي سالي، شاركت معكم بعض طرق مختلفة للفات حجاب شرعي، كنتمنى يعجبكم. وطبقوا هاد اللفات، وكذلك سجلوا عندكم هذا الفيديو وبارطاجوه مع احبابكم. فالى فيديو قادم ان شاء الله. خليوا ليا الفيديوهات الجاية ان شاء الله شنو غنشارك معكم.